لكم دابا الاقتراح الاول اللي هو كيك بالشوكولاته والبسكوي مطحون. غادي نحتاجو في المقادير باش نوجدوا هذا الكيك 3 ديال البيضات، كاس العنبه ديال السنيده، كاس العنبه ديال الزيت، 3 د الخمارات ديال الحلوى، كيس واحد من الفاني، 2 بسكويات عاديين داك الاحمر والخضر يكونوا كبار، يعني ملي حيت خرج داك الصغير فناخذوا 2 باكيات ديال البسكوي الاحمر والخضر العادي، كنظن 2 دراهم ولا 2 دراهم ونص لكل واحد، ف2 باكيات كبار، كاس د العنبه ديال الحليب سائل، 3 د المعالق كبار ديال الكاكاو المر. وغادي نحتاجو كذلك بالنسبه للصلصه ديال الشوكولات غادي نحتاجو يعني كاس ما عامرش، يعني ثلث الكاس ديال الزيت وثلث كاس ديال السنيده وثلث كاس ديال الماء و3 د المعالق ديال يعني الشوكولات الحلو اللي كنديروه في الحليب الوليدات، و2 معالق كبار ديال الكاكاو المر. وغادي نحتاجو قطعه كبيره ديال الشوكولات النوع اللي بغينا باش غادي ندوبوه مع هذا الخليط. فهذا بالنسبه للصلصه ديال الشوكولات، فهادو هما المقادير. وغادي نرجعوا باش نعاودوا المقادير ديال الكيكه وعاد نعاودوا المقادير ديال الصلصه ديال الشوكولات اللي غادي نسقيو بها الكيكه ديالنا. فقلنا بالنسبه لهاد الكيكه ديال الشوكولات والبسكوي مطحون غادي نحتاجو فيها 3 ديال البيضات، كاس د العنبه السنيده، كاس د العنبه ديال الزيت، 3 د الخمارات ديال الحلوى، ساشي واحد ديال الفاني، 2 باكيات ديال البسكوي الاحمر والخضر العادي دوك الكبار، باكيات كبار 2، كاس ديال الحليب سائل، دائما كنعبروا بالكاس ديال العنبه، 3 د المعالق كبار ديال الكاكاو المر، ماشي الحلو، الكاكاو المر باش كيعطينا داك اللون غامق، وعاد انه دايرين كاس ديال السنيده، فما غنحتاجوش عاوتاني الشوكولات الحلو بودره، وانما 3 د المعالق كبار ديال الكاكاو المر. فبالنسبه للطريقه هو انه غادي ناخذوا 3 ديال البيضات، غادي نطربوهم مزيان سواء بالطراب الكهربائي ولا في الكاس ديال الخلاط الكهربائي لكم الاختيار. كنحلوا كنطربوا مزيان دوك 3 د البيضات، من بعد كنضيفوا ليهم كاس ديال السنيده وحنا كنخلطوا حتى كيطرب لينا مزيان البيض مع السنيده. كنضيفوا ساشي ديال الفاني وحنا كنخلطوا، من بعد كنضيفوا كاس ديال الزيت، نضيفوا كاس ديال الحليب كنخلطوا، من بعد كنضيفوا 3 د المعالق كبار ديال الكاكاو، يعني الكاكاو المر 3 د المعالق كبار، ثم كناخذوا دوك 2 باكيات كبار ديال البسكوي الاحمر والخضر العادي اللي ما فيه لا شوكولات لا والو المعروف، ناخذوا الباكيات الكبار ماشي الصغار. غادي ناخذوا دوك 2 باكيات كبار ديال البسكوي الاحمر والخضر، غادي ناخذوهم وغادي نحاولوا اننا نطحنوهم بوحدهم. غادي يطحنوا مزيان، ملي كنطحنوهم بودره كنضيفوهم على الخليط اللي طحنا، وكنعاودوا نخلطوا بالطريقه العاديه، ثم كنضيفوا 3 ديال الخمارات ديال الحلوى. فكيف قلنا 3 ديال البيضات كنطربوهم مزيان مع كاس ديال السنيده، من بعد كنخلطوهم البيض والسنيده، كنضيفوا ساشي ديال الفاني، كنضيفوا كاس ديال الزيت، كنضيفوا كاس ديال الحليب، 3 د المعالق كبار ديال الكاكاو المر وحنا كنخلطوا، من بعد كنضيفوا 2 يعني نطحنوا هاد المقادير كلها، وعاد كنضيفوا 2 باكيات ديال البسكوي الاحمر والخضر مطحونين مزيان. ملي كنعاودوا نضيفوهم على الخليط، يعني ملي هما كيكونوا مطحونين بوحدهم، يعني في الاول مثلا قبل نصايبوا الكيكه ناخذ دوك 2 باكيات ديال البسكوي الاحمر والخضر دوك الباكيات الكبار وكنهرسوهم بيدينا، كنقرطوهم بيدينا وكنديروهم في الطحانه ديال الدور، يعني اللي كطحن لينا باش نحصلوا على بودره يعني بحال الطحين ديال البسكوي، ونحتفظوا به على جنب باش ما يمحنش، باش مباشره نمشيو للطريقه. وعاد ديك الساعه ناخذوا كاس الخلاط الكهربائي ولا بالطراب الكهربائي، نطربوا 3 د البيضات، نضيفوا ليهم كاس ديال السنيده، نضيفوا ساشي ديال الفاني، نبداو نطربوا مزيان البيض هو الاول، وعاد ملي كيتحل لينا مزيان كنضيفوا عليه كاس السنيده وحنا كنخلطوا، نضيفوا ساشي ديال الفاني وحنا كنخلطوا دائما، ثم كاس ديال الزيت، كاس ديال الحليب، 3 د المعالق كبار ديال الكاكاو، كنضيفوا 3 د الخمارات ديال الحلوى مع كميه ديال داك البسكوي مطحون اللي يعني اللي طحنا، كنعاودوا نطحنوه مع المقادير، ويعني كنجمعوه، ما كاينش طحين، كنجمعوه فقط غير بداك البسكوي مطحون وكنخلطوا، ثم مباشره كناخذوا المول اللي كيدخل الفران كندهنوه بالطريقه العاديه بالزبده ونرشوه بالكاكاو من الاحسن باش يبقى في اللون ديال الكيكه،
وكنهزو يدينا الفوق دائما وكنفرغوا هذا الخليط ديال الكيك مباشره في القالب ديال الكيك وكندخلوها الفران. يعني فران يكون دائما بارد اولا منقوص مزيان ونخليو هاد الكيكه كطيب، وخاصه انه كيكه ديال الشوكولات ما كنعرفوهاش واش طابت، فضروري على انه الفران يكون بارد وندخلوها اولا فران منقوص مزيان ونخليوها طيب على خاطرها حتى كنبداو نشمو الريحه ديال الكيكه. وبالنسبه لهاد الكيكه كتجي مفشفشه من الداخل، كتجي فاسقه يعني رطبه وسهله في التحضير ديالها. كنجمعوها فقط بداك البسكوي مطحون، قلنا 2 باكيات كبار ديال البسكوي. المقادير كنعبروهم بالكاس ديال العنبه، وممكن كاين بعض السيدات اللي كياخذوا داك الكاس الصغير ديال اتاي، غير هو الحاجه اللي درناها مثلا عبرنا بالكاس العنبه المقادير كلها بالكاس العنبه، عبرنا بالكاس الصغير ديال اتاي المقادير كلها كنعبروها بنفس الكاس باش كتخرج لنا نفس الكميه. فملي كنخلطوا هذا الشيء كله كيف قلنا 3 البيضات مع كاس سنيده مطربين مزيان، ساشي ديال الفاني وحنا كنطربوا، كنضيفوا كاس كبير ديال الحليب سائل وحنا كنخلطوا، كنضيفوا كاس ديال الزيت وحنا كنخلطوا دائما، ثم 3 المعالق كبار ديال الكاكاو والمر اللي تيكون مسوس وكنخلطوا دائما. من بعد كنضيفوا هذاك البسكوي، دوك 2 باكيات ديال البسكوي اللي طحناهم من قبل، دوك الباكيات الكبار مطحونين مزيان كنضيفوهم على الخليط، وكنضيفوا 3 الخمارات ديال الحلوى وكنخلطوا مزيان. من بعد يعني كنخلطوا ديك الساعه ما كنبقاوش نطربوا بالطراب، غير بسباتولا ولا بمعلقه ديال الخشب كتكون كافيه. ناخذوا القالب اللي كيدخل الفران ندهنوه مزيان بالزبده، نرشوه بالكاكاو باش كيعطينا داك اللون، ما كنبقاش يعني الكيكه كحله وكنرشوها بالطحين فورس غادي تعطينا بيض. فمن الاحسن غادي نرشوه بالكاكاو المسوس واحد شويه مع ديك الزبده، وكنفرغوا العجين ديال الكيك وندخلوها قلنا فران اما بارد اولا منقوص، وكنخليوها حتى كطيب على خاطرها. في ديك الوقيته نمشيو نوجدوا صلصه ديال الشوكولاط. غادي ناخذوا كاسرونه غادي نديروا فيها يعني كاس مع مرش ديال الزيت، كاس مع مرش ديال السنيده، وكاس مع مرش ديال الماء، يعني بكميات متساويه ما بين الماء السنيده والزيت. يعني ثلث الكاس مثلا ناخذوا كاس العنبه، ثلث كاس ديال العنبه غادي نديرو فيه الزيت ونرميو في الكاسرونه، ثلث الكاس اخر نديرو فيه سنيده نرميو في الكاسرونه، ثلث كاس ديال العنبه نديرو فيه الماء ونرميو حتى هو في الكاسرونه. فغادي يكون عندنا ثلث كاس ديال الزيت مع ثلث كاس ديال السنيده مع ثلث كاس ديال الماء. هادشي كله كنديروه في كاسرونه، نضيفوا ليهم 3 المعالق كبار ديال الشوكولاط الحلو هاد المره مع 2 معالق كبار ديال الكاكاو والمر، باش كنديروا داك التوازن. 3 المعالق كبار ديال الشوكولاط الحلو بودره اللي كنديروه في الحليب مع الوليدات مع 2 معالق كبار ديال الكاكاو والمر. هادشي كله كنخلطوا هو الاول بالمعلقه ديال الخشب، الزيت، السنيده، الماء، 3 المعالق كبار ديال الشوكولاط الحلو مع 2 معالق كبار ديال الكاكاو، نخلطوهم مزيان في هذيك الكاسرونه. عاد كنمشيو نشعلوا عليها العافيه وكنديروها عافيه مهيله، وحنا كنحركوا هذا الخليط حتى كيبدا يغلى لينا هذاك الخليط. غير يبدا يغلى داك الخليط ونشوفوا داك الخليط كله تخلط مع بعضياته، عاد ديك الساعه كنضيفوا طرف ديال الشوكولاط. بالنسبه للشوكولاط ممكن ان تاخذوا مثلا 10 حتى 12 قطعه ديال الشوكولاط العادي، يعني داك المرصوات الصغار المعروفين. ممكن انكم تاخذوا اي قطعه كبيره ديال الشوكولاط على حسب اللي متوفر عندكم، اللي فيه نسبه عاليه ديال الكاكاو واللي كتخدموا به الحلويات، فعلى حسب الاختيارات ديالكم. مهم طرف كبير ديال الشوكولاط كتضيفوا على هذا الخليط دائما على عافيه مهيله. ملي كيغلي الخليط ما كنديروش من الاول، ملي كيغلى الخليط عاد كنضيفوا هذا الطرف ديال الشوكولاط، ومن بعد كنحركوا كنشوفوا داك الشوكولاط كيذوب في هذاك الخليط وكتبدا تعقد لينا، وكنحصلوا على واحد الصلصه اللي هي زوينه رطبه، وكنبقاو نحركوها باش كتجينا يعني مليس، يعني كتجينا رطبه مزيان. وديك الساعه ملي يعني كنخليوها يعني كتبرد بالطريقه العاديه، وملي كنخرجوا الكيكه كتكون نخليوها حتى كتدفى واحد شويه، وكنحيدوها من القالب ديالها ونديروها في طبق التقديم مثلا. وديك الساعه كنفرغوا عليها هاد الصلصه ديال الشوكولاط. لكم الاختيار، كاين اللي ما تيبغي هاد صلصه الشوكولاط تكون غير من الفوق وكتكون نازله مثلا على غير الوجه ديال الكيكه، وكاين اللي كيبغيها على انه هاد الكيكه تكون حتى من الداخل فيها ديك الصلصه ديال الشوكولاط. فهذه حتى هي على حسب الاختيارات ديالكم. كاين اللي ما تيبغيهاش تكون مسقيه بزاف، فغادي ناخذوا داك الكيكه منين نخرجوها نديروها في الطبسيل اللي غادي نقدموا فيها، وكناخذوا العود الخشبي داك الكوردون وكنبقاو نتكوا الوجه ديالها، اولا ممكن اننا حتى نقلبوها ونتكوا الوجه ديال يعني لتحت ديالها. وديك الساعه كنديروا الصلصه ديال الشوكولاط باش كتدخل فيها حتى للداخل، وكنزينوا
بلي زاموند افيلي، يعني الرقائق ديال اللوز محمرين اولا اللوز كونكاسي محمر اولا كاوكاو مهرمش على حسب الاختيارات ديالكم، اولا يعني نرشوها غير نزينوها بشويه ديال السكر كلاصي من الفوق، فعلى حسب الاختيار ديالكم كذلك. المهم هو انه هاد الكيكه كتجي سهله، كتجي لذيذه، كتجي رطبه وبحال فازقه من الداخل، وخاصه ملي كنديروا هاد الصلصه ديال الشوكولات يعني نتكو الكيكه وكان بالكوردون بالعود الخشبي، وكنفرغوا هاد الصلصه ديال الشوكولات، هاد الكريمه اللي حنا حضرنا باش، وكنخليوها من الاحسن عندنا الوقت خليوها ليله كامله اولا واحد ساعات حتى كتشرب مزيان هذيك الصلصه ديال الشوكولات. عاد ديك الساعه يعني كناخذوها عاد كنزينوها وكناكلوها، كتجي احسن. يعني قد ما شربات هذيك الصلصه قد ما مزيان. ما بغيناش هذيك الصلصه ديال الشوكولات انها تكون حتى لداخل، فما يحتاج اننا نتكوها بالكوردون بالعود الخشبي، يكفي اننا غير نخرجوا هذيك الكيكه نسقيو الوجه ديالها ونخليو يعني ديك الصلصه نازله يعني مدمعه من جناب، ونرشوها بالمكسرات على حسب اللي متوفر عندنا. فهذه هي الطريقه ديالها. نتمنى انها تعجبكم، نتمنى انكم تجربوها ان شاء الله. الوليدات كيبغيوها بزاف لانه كتجي رطبه، وكيف ما قلنا كتجي بحال فازقه من الداخل، وخاصه بهذيك الصلصه مسقيه بالصلصه ديال الشوكولات. كنظن على انه الطريقه سهله، نتمنى انكم توجدوها لوليداتكم وبالصحه والراحه.